بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على الحبيب محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين. أخواني الكرام، أبدأ معكم في الدرس التاسع من دورة الاختراق من نظام الباكتراك 4. وإن شاء الله في هذا الدرس سأوضح لكم عمل أداة لم يسبق لها أن شرحت في المنتديات العربية، إلا وهي أداة الملتك. وهذه الأداة غنية عن التعريف، التي تتضمن بجمع معلومات عن الهدف أو الضحية، وجلب لنا معلومات خاصة بالويب سايت إذا كان عنده موقع خاص فيه، وجلب معلومات عن طريق الإيميل وكذلك النتورك والدومينز. إذا كان صاحب موقع نجلب معلومات موقعه، وإذا كان صاحب إيميل نجلب معلومات إيميله، وكذلك إن كان مشتري دومين خاص لموقع نستطيع أن نجلب المعلومات الخاصة به، وإن كان مشترك في شبكات النتورك نستطيع جلب معلومات فيه، والدخول إلى متصفح ورؤية ماذا يفعل. أخواني الكرام، سوف أقدم لكم هذا الشرح، وأنا شخصيا أستخدم هذه الأداة في أمور الاستهداف. ننظر إلى الأداة وعملها، وسوف أشرح لكم بعض الخصائص التي أقوم بالعمل عليها والخصائص الخاصة في الأداة. تظهر لنا هذه النافذة عندما نعمل تشغيل للأداة أو start using Miltigo. مثل ما تشوفون أخواني، ظهرت لنا الواجهة الرئيسية للأداة. أشرح لكم بعض الخصائص هذه الأداة والتي أستخدمها أنا خصيصا. الدومين، وهي أن تضع دومين خاص في عندك وجلب معلومات خاصة فيه. على سبيل المثال www.dev-point.com. نريد أن نجلب معلومات عن هذه الدومين وخصائص ال DNS والأمور. ننتظر حتى يجلب لنا المعلومات. الدومينات الخاصة بالموقع ظهرت لنا، كذلك الإيميلات المسجلة لدى استضافة الدومين. ننظر هذه الإيميلات، ننتظر حتى يتم الانتهاء من البحث. هذه طبعا المواقع التي نشر فيها الدومين أو مواقع النشر، سواء كان جوجل وجميع الأمور. كلها محركات بحث. انظر أخي، الموقع المستهدف، الإيميل المسجل لدى الاشتراك في الدومين، والمواقع التي نشر فيها الدومين أو الموقع. أتمنى أن فهمتوا هذه النقطة. ننتقل إلى الخطوة الثانية المهمة، إلا وهي الويب سايت، أي الموقع. لنضع على سبيل المثال الموقع الهدف www.dev-point.com.
ونجلب المعلومات الخاصة. هنا إذا كنت تريد جلب معلومة اللي هنا الذهاب إلى الدومينز والذهاب إلى الإيميل أدريسز، تشيتس بالخدعة، وكذلك الاي بي ادريس الخاص في الموقع والسيرفر، والدوم هنا قاعدة البيانات، والعنوان، والكثير من الأمور التي نضغط على Administrator جلب معلومات كاملة عن الموقع أو السيرفر. طبعا هذا الشرح ليس مخصص إلى المواقع، بل هو كفكرة عامة حول الدرس. أن الأداة تستطيع أن تجلب لنا معلومات خاصة بالموقع، وكذلك تستطيع أن تجلب لنا معلومات عن طريق الإيميل، وكذلك جلب معلومات عن طريق الآيب أدريس، وكذلك جمع معلومات عن طريق الدومين، وكذلك جمع معلومات عن طريق الوايرلس. سوف أتطرق إلى هذه القامة إن شاء الله في دورة الاستهداف من بعد ما أكمل دورة اختراق المكالمات الهاتفية إن شاء الله، ومن بعدها سوف أتطرق إلى دورة الاستهداف. مثل ما تلاحظون إخواني، تم استخراج الإيميل الخاص عند التسجيل، وثلاث إيميلات، هذا الإيميل وهذا الإيميل وهذا الإيميل، والمواقع التي يسمح لها الموقع مثل اليوتيوب، كذلك مواقع security ومركز رفع الصور والفيسبوك والكثير من المواقع مثل ما تلاحظون الآن. كذلك من بعد هذا العمل نريد أن نستخرج معلومات على سبيل المثال عن طريق اليوتيوب. هذا الشيء راجع لك في استهدافك. ننتقل إلى الخطوة الثالثة، هي الاستهداف عن طريق الإيميلز، أي الإيميلات. هذا إيميل أدرس، لنضع على سبيل المثال إيميل IC@bfrost.tk، ونريد أن نستخرج المواقع التي يسجل فيها هذا الإيميل، وكذلك معلومات الآيب أدريس، وكثير من الآيب أدريس، وكذلك أرقام التليفونات. إذا كان صاحب هذا الإيميل عنده أرقام تليفونات ودرجها في الصفحة الشخصية للإيميل، سوف نستخرجها. لننظر ماذا سوف تفعل لنا. استخرج لنا الدومين الرئيسي للإيميل. ننظر، سوف أختار الموقع المسجل فيه، اللي هو شبكة الصاعقة الاحترافية. وكذلك إذا كنا نريد أرقام التليفونات الخاصة، إن يوجد، لا يوجد، فننظر على هذا الموقع إن كان فيه أرقام تليفونات أو موبايلات حتى يتم توضيح الفكرة. مجمل عمل هذا الأداة خاصة في جمع معلومات عن الضحية وجلبها بأسهل صورة. انظر أخي المشاهد، فقد ظهرت لنا الموبايلات أو الأجهزة الهاتفية الخاصة في الموقع بيفروست، والكثير تجلب لنا هذه الأداة حتى تستطيع من مجمل عملها في يوم من الأيام. قد اخترقت بروفايل مقفول في الفيسبوك. أتمنى أن الشرح فهمته بأبسط صورة، وإن شاء الله نلتقي بكم في دروس أخرى وجميلة بعون الله.
كان معكم هاكر البصر العراقي، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.